يقولون عنا بأن حبيبان قد بعثرتنا رياح القدر، شموع من العشق ذبنا سويا وقد أطفأتنا عيون البشر، زهور من الحب قد أزبلتنا خيوط الشموس وقد غاب عنا رذاذ المطر. يقولون عنا بأن سهرنا عشقنا ولعنا وقد ألهبتنا سنون تمر، وأن مع العمر صرنا بقايا نحارب فينا الجفا ينتصر، وكنا نكبل فينا هوانا لتعلو طيور الهوى في سمانا، وها حان للقيد أن ينكسر. يقولون عنا بأن وأن بأن عشقنا وكنا، فهل تذكرين؟ انظري للصور، هنا نعشق الشمس تزدان تبرا، تمد يديها تحوت القمر، هنا نلمح الروض يختال كبرا، إذا ما جلسنا معا للسمر، هنا نرسم العمر حلما جميلا بلون الورود وعطر الزهر، هنا نسمع الحب لحنا أصيلا إذا ما جاءنا الطائر المستحر، هنا ننثر الحب في كل درب ونلهو فما بين كر وفر، هنا ينسج البدر ثوبا طويلا ليزهو به الكون روضا ونيلا، فننظر حتى نطيل النظر ونمضي فنحكي له عن هوانا، ونوصيه لا تحكيه من سوانا، فيعلم عنا الذي قد نسر. يقولون ماذا جرى فافترقتم؟ أجب ولتقل ما الخبر؟ لماذا أضعتم زمانا جميلا وعمرا جميلا وحلما جميلا ونارا بطول النوى تستعر؟ لماذا جعلتم من الحب عارا وذنبا مع العمر لا يغتفر؟ لماذا يظل المحبون أهلا لطول التنائي وطول السهر؟ فقلت عشقنا وذبنا وضعنا، فلم نكن نعلم ما يستتر، ولم نكن ندري بأن الليالي سيأتي زمان وتغتال فيه ابتسام القمر، وتغتال فيه ابتهاج الوتر، فما ذنب قلبي وما ذنبها إذا جاء يوم وفارقتها وأسلمت عمري رياح السفر. إذا كان قدر أن نفترق سنهتف رغم الهوى المحترق، نموت ويحيا القدر. إذا كان قدر أن نفترق ويحيا القدر سنهتف رغم الهوى المحترق، نموت ويحيا القدر. نموت ويحيا القدر.